السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة فاطمة الوجدية. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في افضل الاحوال. حبابي ما تنسوليش like و partage واشتراك، فضلا منكم وليس امرا، باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. انا الام ديالي خرجت وتشفى فيا وخلات الناس تعايرني. صاري كولي التالية. شوف انايا بعض المرات كيطلعوا لي اللايفات ديالك كتقول لهم الا بنتي هذه صاري كول اللي عارفها الجميع اشنو كتسوى. الوالدين اللي جالسة كتسعر هي امها في اليوتيوب، انتم ما عارفينش انهم هذاك غير فيلم داير بيناتهم، انتم عرفتوها. المهم وهذاك جالس دايرها حل فمو. سمعوني هذوك، ما تجبدونيش انا باش تطلعوا بيا ال buzz ديالكم. خوتي راه كيضحكوا عليكم هادوك، راه دايرين بيناتهم فيلم، راه كيكملوا الافلام وكيتجمعوا في دار وحده ياكلوا، يتجمعوا لك ساعة تكسو يضحكوا عليكم يقولوا شوف التعاليق، شوف هذا اش قال لينا، شوف هذا. ما تدخلونيش في ال buzz ديالكم ديال تسخيط الوالدين. ما فهمتش هذوك خصهم يكونوا شبعوا signal، وخصنا نكونوا نفيناهم من اليوتيوب صافي. خصكم تمسحوا لهم القنوات. راه في خبركم دايرين فيلم بيناتهم، واقسم بالله العلي العظيم وما كنبغيش نحلف الا دايرين فيلم بيناتهم. قسما بالله الا تيحطوا الام في بيت وتيديروا فيديوهات يمونطيو ويحطوا، من بعد كيتجمعوا على قصيعه ديال كسكسو ولا قصيعه ولا طبسيل، هذوك وجههم وجه كسكسو وجههم وجه العدس المحروق، كيتجمعوا على طبسيل ديال العدس ويبداو يقراو في التعاليق. شوفي هذا صاح، ويلي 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 ويلي، شوفي يا بنتي هذا قال لك مسخط امك، مسخط امه وانت الله يرضي عليك، عرفتي تعايري ويلي. خوتي واش باقي ما درتوش حمله ال signal على الحسيله في بنتها وتابع الانبوب تصرف على الزلال، باقي ما درتوش ليهم ال signal؟ زيد عليهم هاد بوكريشه صدمتوني. انا كي قلت شحال لي صافي غنرجع vacances غنلقى راسي تهنينا من هاد الحشرات. ما عزيزش عليا الزبيب لان انا حلوة، الا زدت كليت الحلاوة غادا نقدر نتفرقع، فكنحيد الزبيب. اي ما كان لذيذ هاد الحلوة. بغيت نوض نزيد شي جوج وحشمت، قلت هاد الالماني يقول لي شو هاد الجيعان عمرها ما شافت الاخر. والمغاربة فيقوا عيقوا، حنا اللي غايجي يبقى يديرها بينا صافي، راه دارتها بينا الحسي في الايامات ديالها صافي، حنا راه عقنا بكم. Non حتى ماما داكشي. Eh cariño qué te ha dicho mamá، حطي ليه déjalo ahí. Si vuelves a tocarlo, cobras. ¿Por qué? Porque no, es peligroso el cuchillo. ¿Y por qué se hace pupa? Claro, te puedes hacer pupa. ¿Smetzuni? ¿Dónde? En cualquier lugar del cuerpo. ¿El cuerpo? No, el hetero, no el cuerpo, el hetero. وصافي ملي انت عارفه اني ال dedo علاش كتعمقي معايا في الموضوع؟ Ay, no, no se hace pupa. Aquí sí. واحد الحاجة عاير ليا راجلي، OK، اللي هو طالوني نوفل موسى، عاير ليا راجلي كيقول وغيدخل جهنم. شوفوا نقول لكم واحد جوج ديال الكلمات، ماشي انت اللي في يدك سوار ديال جهنم صافي. الا كان راجلي الحبيب غيدخل جهنم غندخل حتى انا معاه. حنا بغينا ندخلوا لجهنم باش نتلاقاو مع امثالك. طالوني خدام على راسو برزقو حياته باني مشروعه، عنده المشاريع في تركيا غير مشتة. توصل طالوني دابا الشي دابا يعيط لك طالوني يقول لك نعطيك 1000 اورو ونصايب لك السنان ويقول لك ندير لك تطويل الانبوب، غادي تجي كتجري لعندو. هذاك طالوني اللي انت كتسبو دابا يعيط لك يقول لك نعطيك 1000 اورو. باش تشوفوا البنات راه.